السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ اهلا وسهلا ومرحبا بكم البنات في القناة ديالي. امسية سعيدة ان شاء الله، تدخل عليكم بالصحة والستر والسلامه. اليوم البنات درت معكم واحد الكيك بسيط وسهل وغزال البنات، ما فيهش البنات شي حاجة اللي غادي تجيبيها من الدار. فكنتمنى ان شاء الله البنات تشوفوا هاد la vidéo البسيط اللي غير كله ليمون وكله دقيق. فان شاء الله البنات غادي نقطع مع بناتي واحد الطريف اللي غادي تشوفوه ان شاء الله بحول الله، والتزيين كله بسيط البنات. فهنايا البنات انا حكيت واحد الليمونه ودرت واحد المعلقة كبيرة ديال الكوك ودرت معلقه ديال سنيده. فهناك كاين الا ما وصلش مثلا لهنايا، ما وصلتش الصلصه ولا شي حاجة، كنديروا التزيين بهذا الشيء اللي قلت لبناتي. وهنايا البنات درت واحد الطريفات ديال الليمون بطبيعة الحال هي بالليمون وشوية ديال النعناع. اما التزيين فكله غادي يبقى عليكم انتم ان شاء الله بحول الله. فالبنات خليو الكيك ديالكم يبرد، ودائما كنوصي هاد les salsas هادو البنات ما يكونوش في الثلاجة باش ما يبسوا لكمش، وملي كنحل تحيدوهم من الثلاجة راه البنات ما كيبقاش فيهم داك الثلج كيذوب وكتولي خايبة. فهاد الصلصه البنات اللي بقات ليا التالية غادي نقول لكم درت البنات خليت شوية منها، درت كاس د الماء ما بين ليمون وما بين الماء، ودرت معلقه ديال سنيده، ودرت ال flan ديال درهم ديال الشينوا، ودرت كلشي على النار، ودرت هنايا درتها فوق هاد الصلصه الاولى البنات. فهنا بقى ليا واحد شوية غادي نوريه لكم كما هذا درتو البنات. شوفوا بقى لي هادو الا بغيتوهم البنات نصاوبهم معاكم، فهما كيجيو البنات زوينين بزاف، كيجيو لذاذين الاكثرية في سيدنا البنات رمضان، كيجيو من داكشي الرفيع، كيجيو غزلان ولداد. فكنتمنى ان شاء الله الا بغيتو غادي تقولوها ليا في ال commentaire، وغادي ندير مع بناتي هاد les flans هادو اللي كيجيو البنات غير بالدقيق، ما كيكونش فيهم شي حاجة. اللي هانتو شوفوا البنات كيفاش كتجي دايرة من الداخل، تبارك الله البنات كتجي غزاله وفنه. شوفوا البنات تبارك الله كيفاش كتجي دايرة وسهلة ومهله. كنتمنى منكم تتبعوا البنات غير المقادير وخليوها البنات تبرد مزيان باش تعجبكم وتذوقوا المذاق ديال الليمون. راه البنات ما فيه لا نكهة ديال الليمون لا والو، غير الليمون، ما فيهش البنات شي حاجة، غير هذا الاصفر اللون ديال ال flan ديال درهم. شوفوا البنات تبارك الله كيف هي دايرة، لا من الاسفل ولا من الاعلى. فندوزو ان شاء الله بناتي المقادير اللي هي سهلة ومهله. يلا البنات فانا غادي نديرها غير في الثليجه، ما نديرهاش في المجمد. شفتوا البنات كيفاش كتجي دايرة رائعة وزوينه. فهنايا البنات كيف ما ذكرت معكم، شوفوا البنات البقية اللي بقات لي شنو درت بها، كتجي البنات رائعة. شفتوا، وخليوهم نتوما البنات يبردوا، كيجيو زوينين. شفتوا البنات من داكشي الرفيع، انا ما خليتهاش تبرد باش تعقد البنات، كتجي كيف flan. شفتوا، ندوزو ان شاء الله المقادير ديالنا اللي هي بسيطة وغادي تعجبكم. فاللي وصل البنات لهاد المرحلة هذه يخلي واحد المشاركة وواحد j'aime وواحد دعوه للوالدين، الله يرحمهم ويرحم جميع امه سيدنا محمد. يلا البنات، في هذا الاناء البنات غادي نحتاج ان شاء الله وبحول الله واحد القبيصه ديال الملح كيف ما كيدير الجميع، وعندي واحد البيضة واحدة ان شاء الله اللي غادي ندير بها بديل الجينواز، وعندي vanille وحده، واللي عشاق ال vanille يدير البنات جوج. وعندي كاس البنات، راه هانتوما كتشوفوا ما عامرش، جوج ديال الاصابع ناقصين منه، والكاس ديال العنبه ديال 100 غرام. وعندي واحد الليمونه البنات اللي حكيتها كبيرة شي شوية، وغادي نحتاج العصير ديالها في ما بعد ان شاء الله بحول الله. شوفوا الكمية اللي عطاتني. الزيت البنات هانتوما نصف كاس، شوية زايد شي معلقه على نصف كاس، كيف الاخر كيف السكر. وكنزيد ان شاء الله الحليبه بنات، الحليبه كيكون كاس ديال العنبه اللي ناقص اسبوع. وعندي الدقيق، فالدقيق دائما كيف ما كنذكر معكم كتختلف من نوعية لنوعيه، ماشي البنات كيف كيف، راه حتى شي واحد ما يقول لكم قليل اللي كنصيبوها البنات. هذا انا معكم نتوما كندير المقادير. الغرام ماشي 17، سمحوا لي 17 غرام. وواحد القليل البنات من الخل. الكيكه البنات، الكيكه ديال بيضة واحدة ها هي البنات خرجات مازال سخونة، غادي نقلبها ان شاء الله ونخليها تبرد جانبا. غادي نزول لها الكويغط البنات ونخليها تزيد تبرد حتى نتلاقاو باش غادي نصاوبوا الصلصه ديالنا. شوفوا البنات عاد الفار كيطلع، فهنا ملي غادي تبرد غادي نرد لها الاطار ديالها وغادي ندور واحد الكويغط من هنايا باش ما تخرج لنا شي الصلصه ديالنا. الصلصه اللي غادي نديروها البنات ما فيهاش لا مايزينا ولا crème pâtissière ولا حتى شي حاجة، غادي نحتاجو فيها ان شاء الله غير الدقيق. هنايا عندي جوج ديال الكيسان ديال الماء، وعندي هنايا كويس البنات ديال الحليب، وعندي كويس ديال الليمون، وعندي كاس ديال سنيده، وعندي ال flan ديال البنان. بغيت البنات ديروا ال vanille ديروا ديال ال vanille، انا عندي ديال البنان ها هو غادي نديرو حيت ما عنديش ديال ال vanille. وديال الليمون ما كنصيبوش البنات بزاف في المحلات. نبداو ان شاء الله على بركة الله في هذا الصلصه البنات ديالنا اللي هي سهلة ومهله. فنبداو ان شاء الله البنات بالكويس ديال السنيده. سمحوا لي انا هزيت الحليب، بسم الله. فاللي بغى يحل يحل، اللي بغى ينقص من الحلاوة له الاختيار الكامل. وعندي البنات 3 ديال المعالق ديال الدقيق يكونوا bombés. هانتوما البنات بسم الله تكلنا الله. وهذه البنات الثالثة، عندنا البنات ال vanille، هذه ال flan ديال البنان. وانتم البنات شنو ما حبيتو ديروا اي flan جا على الخاطر ديالكم، او ال flan الكبير. هذاك الكبير خصكم البنات كيكون حلو، خصكم تنقصوا من الحلاوة ديال سنيده. وغادي ندير ال vanille ان شاء الله ونمزج البنات الكل. ها نتوما البنات جوج ديال الكؤوس ديال الماء، وغادي نضيفوا له الليمون، وغادي نضيفوا له الحليبه. بغيتو كلشي ما ديروه ما، بغيتو كلشي حليب ديروه حليب، بغيتو ديروا هذا المقدار اللي درت انا راه البنات كيجي رائع وكيجي زوين. انا واخا راه عندي الحليب ما درتوش. البنات، تكلنا على الله، النبي رسول الله. ما تخليوش البنات شي حبوبه ديال الدقيق او ديال ال flan كتبان معاكم هنايا. نبقاو مع التحريك البنات. واخا هكاك البنات راه الريحة ديال ال flan ديال البنان طالعه رائعة. واخا درت واحد ال vanille فضروري ما غادي نديرو ال vanille. فهنا بغيتو ديروا واحد الحكة ديال الليمون في الحكاكه الرقيقة، لكم الاختيار. فهنا غادي ندي الكل على النار حتى يعقد ليا، وها انا ان شاء الله مع بناتي. شوفوا البنات الصلصه ديالنا عاقده. شوفوا منين البنات كنديروا ال spatule ديالنا هكذا، شوف كيبان داك الخطيط. ايوا حنا ان شاء الله البنات غادي نديروا الزبيده ديالنا اللي هي معلقه البنات ديال الزبدة. هانتوما كتشوفوا الطريفين، وكنديروا الشوكولا اللي غير كالا راه البنات 6 ديال المربعات اللي كندير، سواء شوكولا نوعية جيدة، سواء البنات اللي كنديروا كالا كتجي حتى هي رائعة. اللي عندنا فيه البنات المهم وهو المذاق ديال الليمون. كتجي من داك الشيء البنات الرفيع. هنا البنات غادي كلشي يذوب ليا، وغادي نخليها غير واحد شوية تبرد، وها انا معكم. يلا البنات وغادي نديرها ان شاء الله فوق هاد، راها بردات شوية بالتحريك. بسم الله. وغادي نخلي البنات واحد شوية حاجتي به. بسم الله. شتي البنات القوام ديالها كيف هو داير. غادي نخلي البنات غير هاد القليل هذا حاجتي به، وان شاء الله نتلاقاو منين غادي توجد هاد الكيكه. ها نتوما البنات الكيكه بردات معنا، فغادي نزولها ان شاء الله. هاد الكويغط هذا ماشي بردات، وانما انا ما نكذبش عليكم خليتها غير فوق ال potager. ها نتوما كتشوفوا غير بالتسوي ولا تزولوا لها لهذا. حنا كيتبعنا بناتي التصوير وكيتبعنا بزاف ديال الحويجات، فانتوما ان شاء الله وبحول الله. ها نتوما كتشوفوا الكيكه هبطات شي شوية، وغادي نزيد البنات ندير لها واحد شوية داك اللي قلت لكم غادي نخليه. هاني غادي نديرو البنات هنايا زدت معاه البنات، نقصت منه ما نكذبش عليكم واحد القليل البنات من الليمون، واحد القليل ما بين كاس ديال الماء والليمون البنات، ما بين كاس ديال الماء والليمون، ودرت عليه ال flan ديال درهم، وزدت واحد المعلقة ديال سنيده البنات. هذا هو وغادي نولي نردها ان شاء الله لهذا. غير ما ديروهاش البنات بزاف في المجمد، خليو هذا يسيح لكم هكذا من الجوانب. فانا درت هاد الكيكه صغيرة على حسب العائلة، وانتم لكم الاختيار البنات. شفتوا نهاية الفيديو البنات، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم ويرقكم. كيف ما غادي نخليها شي شوية تعقد غير على ال potager او في الثلاجة لداخل، ما ديروهاش البنات في في المجمد. ملي كيذوب داك الثلج كتولي تسيح الكيك وما كيبقى فيه ما يدار. ها انتم البنات كتشوفوا نهاية الفيديو، ان شاء الله غادي نقطع معكم كيف ما شفتوه، غادي تشوفوه ان شاء الله في الاول. يلا البنات الى اللقاء، وكنتمنى ان شاء الله التزيين بسيط البنات غير العائلة وحنا وللناس اللي شي عائلة كل شي جليسه. فكنتمنى ان شاء الله تشوفوا la vidéo حتى الاخير. فامسيه سعيدة ان شاء الله، تدخل عليكم بالصحة والستر والسلامة يا سيدي يا ربي. الى اللقاء.